बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरत रहमान की तिलावत करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमानु अल्लमल कुरआन हक्कल इंसानु अल्लमल बयीनात अश-शम्सु वल कुरआनु बुहता वन नज्मु यस्जुदु वस्समाइ रफ़अहा वज़अल मीज़ान अल्ला तत्गू फिल मीज़ान وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ومما رزقناهم ينفقون والأرض وزرعها للأنعام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب والرمان فإذا تكذبون تلك الإنسان كالفخر وقال جاءنا من النار وفياء ربي متكذبون رب المشركين ورب المغربين فإذا تكذبون وما جاء الحجرين الكريم بينهم دابت طيب فيأياء ربه ما تكذبون فيئلا إله تكذبون وهو وجودنا منشآت علما فياء ربكم السالمين كل من إليها إني وجه ربي كوكلام فياء ربكم تسكبين يسألوه من في السماوات والأرض كل يومئذ فياء ربكم سكرا تنافور تقضي سالكين فياء ما أحشى الجن والإنس تحتم أن ظلمات السماوات والأرض فانفس لا تنفوز بالسلطان فياء ربكم تكذبون يرسل عليكم شفاظ ونفاس فلا تكذبون فياء إلا تكذبون فإذا السماء فكانت والطين فياء ربكم فيومئذ ولا لجاء ربنا كذبون يعرف المجرمون من سئين ولقد دام فياء لما تكذبون فإذا جهنم والذي يزكات بالنار مجرمون يطوفون بينها وبين جميل وياء إن ربك وجوءات السنين ويا ربكم ترجمين فيها من كل كيهات زوجات فيها متكئين إلا فرش بتائن وجنى الجنة تدين فإنك تدور طريق لم يهلجاء فياء إلا ربه كأنه من يقتول والمجرمين فياء هل جزاء الإنسان إلا إحسان فياء ربكم تكذبون وتفوامة ربكم تكذبون فيها أيمان نسيق وخارون فياء الله ربكم فيها ورات إحسان فياء إلا ربكم تكذبون حورا ترادا في الخير فياء الله من سخن نساء ولزرء فياء تكذبون متكئين على رفرافا إحسان فياء ربكم ترك السماء ربك ذو الجلال والإكرام